حياكم الله، تحية طيبة مباركة مباشرة من ايت بولي. هذه قنطرة جديدة لو انا في شهر 9 فاش جيت هنا ما كانش هادشي، كانت تتسد الطريق هنايا، تيعانيو الناس الامرين. ايت بولي الطريق اللي طالعة باش تمشي لرات من رافين، ولكن بيست. الدوار ديال ايت بولي هو هذا، بعد قليل غنطلعوا عليه من الفوق ان شاء الله تعالى.